Coucou mes chéris، مرحبا بكم على chaîne YouTube نتاعي. قبل ما نبداو الفيديو نتاع اليوم، je voudrais remercier الناس اللي خلاو لي des commentaires، العباد qui sont sur ma page Facebook. On est arrivé à 2700 et quelques personnes على الفيسبوك، presque 1000 personnes على الانستغرام. Vraiment, ça me fait plaisir على الاخر. Donc اذا كان vous êtes intéressé par les vidéos اللي نعمل فيهم زاد على اليوتيوب، ما تنساوش باش تعملوا inscription، surtout تخليو لي un petit j'aime. Donc اليوم باش نحكيو على حاجة بنينه ياسر اللي هي les fricassés tunisiens. Donc اذا كنكم كيفي انا توانسة عايشين لبرا وتشتهيو les fricassés tunisiens، le seul moyen de les avoir, c'est que تشمر على يدياتك وتدخل للكوشينه وتقوم تطيبهم وحدك، على خاطر ما فماش شكون باش يعملهم لك. Donc si vous êtes intéressés, allez-y، تبعوا الفيديو نتاعي. Et donc وكان عجبتكم ما تنساوش باش تخليو لي des commentaires. Si vous avez d'autres idées, allez-y، خليو لي des commentaires ومرحبا بكم. من صغري حوس لبرور في الغربة، عديت أيامي درت البلدان. Pour les ingrédients، يلزمنا 500 غرام فرينة، زوز مغارف زيت زيتونة كبار، مغرفة صغيرة ملح، مغرفة كبيرة levure boulangère، مغرفة كبيرة سكر، 280 مليلتر ماء دافي et un œuf. اول حاجة نبداو بال levain. Donc نحطو الماء، نخلطو الماء الدافي، نحطو عليه ال levure ونزيدوهم شطر ال quantité متاع السكر، نخليو l'autre quantité لل pâte من بعد، ومن بعد نحركو ونخلطوه ونخليوه يقعد هكاكا يرتاح 10 à 15 minutes باش يطلع le levain. Cette étape est très très importante، هي اللي باش تخلي la pâte تنفخ ويجيو les fricassés طريين ومزيانين وهايلين وبنين. Donc بعد ما نخلطوهم هكا بالمغرفة، نغطيوهم بال papier sulfurisé ولا هكا تحب juste ترمي عليهم منديلة وتخليهم à température ambiante. نبداو نحضروا la pâte نتاعنا. Donc نبداو نخلطوا الفارينة، العظمة، الزيت، la levure والباقي نتاع السكر. نبداو نحطوا الماكينة تخدم في ال minimum. Dès que بدات هكا شوية بدات تتخلط، بداو يتخلطوا les ingrédients، نزيدو الملح. كان ما عندكمش ماكينة ميسالش، اعجنوا بيديكم، اما juste حضروا رواحكم على خاطركم باش تبداو تعملوا des muscles، خاطر يلزمها العجينة يعني تتخلط، تتعجن مليح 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 لين تولي طرية هكا كيما تشوفوا فيها في الفيديو. لازمها تبدا طرية باش تبدا بنينه وما تبداش معجنه. بعد ما نعجنوها مليح نخليوها ترتاح 30 minutes لين تتنفخ. Voilà، ريتوها هيكا، elle a presque doublé de volume. توا شنو باش نعملو؟ باش نزيتو الطبق، اذا كان عندكم طبق بلاستيك باش تحطوا فيه، والا كان ما عندكمش juste حطوا papier cuisson. زيتوا ال papier cuisson وزيتوا يديكم باش ما تلصقش ال pâte في يديكم، ونبداو on forme les petites boules. Donc هكايا كيما تشوفوا فيها. من صغري حوس لبرور في الغربة، عديت أيامي درت البلدان. من بعد غطيو la pâte بمنديلة وخليو كعبات الفريكاسي يخمروا ساعة هكاكا. بعد ساعة نلقاوهم تنفخوا مليح، ils ont doublé de volume. Entre temps نحطو الزيت يسخن. انا كيفاش نعمل باش نعرف الزيت سخن ولا لا؟ نسرق هكا une petite هكا نكتة صغيرونه من ال pâte ونرميها في الزيت ونشوف كان سخن ولا لا، sinon نزيد نستنى، ولا هكا نعرف عينك ميزانك. توا نبداو نحطو les fricassés نقليوهم، لازمهم يتقليو مليح، عينك عليهم باش ما يحمروش ياسر، ما لازمهم يكونوا dorés، اما رد بالك لا يتحرقوا. و donc ديما عس عليهم ودورهم قلبهم باش الزيت يبدا معناتها منا ومنا باش تزيد تتنفخ، خاطر هي الكعبة تحطها في الزيت. من صغري حوس لبرور، في الغربة عديت أيامي درت البلدان. Pour الحشو نحضروا la base، مش نعطيكم la base وبعد كل واحد ينجم يزيد اللي يحب. Donc la base نحطوا هريسة عربي نحلوها في شوية زيت زيتونة، عندنا بطاطا طايبة، عندنا تن، عندنا عظم، عندنا زيتون، وبعد نتوما تنجموا تزيدوا كبار، تنجموا تزيدوا معدنوس، تنجموا تزيدوا اللي تحب عليه selon votre goût معناها. Voilà, les fricassés sont prêts. جاو بنين ياسر، ياسر طريين يهبلوا، انا عجبوني على الاخر. Voilà, donc ان شاء الله نتوما كي تجربوهم ان شاء الله يعجبوك. كان باش تعملوهم ما تنساوش تخليوا لي commentaire، قولوا لي كيفاش طلعوا لكم، وان شاء الله نشوفكم في la prochaine vidéo.